ماما. ايوه يا بساتينو يا حبيبي. هو احنا هنفطر ايه النهارده يا ماما؟ هنفطر باقي الاكل بتاع اول يوم رمضان. احنا بقالنا كام يوم بنفطر اكل اول يوم ده بقى. احنا هنقضي رمضان كله اكل اول يوم ولا ايه؟ احمد ربنا يا بساتينو، احنا عندنا اكل كتير قوي مش هينفع يعني نرميه. ما انا عارف يا ماما، يعني الحمد لله وكل حاجه، انتوا اللي عملتوا اكل كتير قوي يعني. هو العاده جرت على كده بقى يا بساتينو، لازم اول يوم رمضان نعمل كل الاصناف. بس كده حرام بقى، انا عاوز اكل بانيه. نبقى نعمله في اي يوم تاني. ماليش دعوه بقى. هه. مالك يا بشاتينو زعلان ليه؟ انا عاوز اكل بانيه، ماليش دعوه. بانيه حته واحده يا بشاتينو؟ انت عارف الفراخ دلوقتي بكام؟ يا سلام بقى يعني يا ست تيتا، ما هو كل يوم